خوتي، مين تزوروا الاهرامات وتكملوا مع الاهرامات والمتحف، غادي تحسوا بواحد الجوع. باش تقضي على هذا الجوع يليق لك تجي عند محمد بركه. كي تجوا عند محمد بركة طلبوا هاد الصينيه، تجي فيها المرقاز كيما هما يقولوا السبوع، تجي فيها الكفته، تجي فيها الكبده. اول حاجة يديرها في الصينية سنم الجمل، هذاك اللي يجي ظهر تاع الجمل. اللهم صل على النبي. ما شاء الله، كفته جمالي بلدي fraîche جاية من المذبح على شوية سبوع. رضا، وجد لنا خويا صينية البلوغر. مرحبا بكم عندنا هنا خوتي في القاهره، نقلشوكم افضل مرقاز وافضل كفته وافضل لحم جمل والكبده زيكم يا حلوين. لما تعرف تختار المكان بتاعك تعال عندنا، افضل لحم جمل ما شاء الله. هاي لا خوتي، الصينية راه قريب ما توجد. اخر حاجة يزيد يحطها عليها ان شاء الله الكبده، كبده تاع الجمل كما يقولوا لها خوتنا المصريين الزبده. كير الطيب يزيد لك معاها الطحينه ويزيد لك معاها السلطة ويزيد لك معاها المخلل واضرب على روحك. هاي خوتي، دقته دروك المرقاز تاع الجمل، الله يبارك، اقسم بالله تحسب مرقاز تاع بقري. هذه الكبده سوا وما سوا. كنتش نستنى فيها. خدم ساندويتش بشكل لحم الجمل. اول حاجة طحينه، بعدها ترفد هذه الباله بها ما عطاها ربي. حط حط يا ابني شوية كويسين، بسرعة. شوف توخر الزيت. الله اكبر. الله اكبر. نعمل معها شوية كبده، كبده اسكندراني محشي. بصح خويا دوق واعطينا رايك. وبعدها شوية خيار وشوية طماطم. بسم الله ما شاء الله. طيح بيها ديرها. راني دايرها غير بصح في موديل صغير. شوفوا خوتي الساندويتش، الله يبارك، مرقاز، كفته. والله لا بنين. اي خوتي، زعما les Algériens ولا اللي تسمعوا كبده تاع الجمل تبان لكم بالك bizarre ولا اي، والله لا فيها بنا كيما هادو عند هادو خوتنا هنا، تحسب رانا ناكلوا في الكفتة بقري ولا مرقاز بقري ولا. الله يبارك، الله يبارك خوتي.